صراحة أنا تفاجأت بزميلي قبل، ولكن بعد ما أعمل عملية صراحة أنا شفت شيء رائع سبحان الله العظيم، يعني شيء جميل. والعاملين والإخوان في العيادة الكريمة صراحة يعني مما يسعدني إني أجريت العملية في دار الجمال في المهندسين، وكانت عملية جيدة ومريحة جدا، يعني عملية يوم واحد، يعني عملية شفط دهون، والحمد لله يعني كانت عملية ممتازة. لو طلع الدهون دي كلها مني أنا حاسة بإنه أخف كتير وحتى صحية جدا، والحركة سهلة حتى بعد العملية. سعيدة جدا جدا ومبسوطة جدا جدا وفي قمة الفرح والسعادة، وبفتكر إنه أنا سعيدة جدا جدا في إنه أنا وصلت إلى دار الجمال. فأنا جيت دلوقتي للدكتور إبراهيم عشان يصلح لي اللي الدكتور ده بوظه، وأنا بنصح أي حد عاوز يعمل حاجة تجميلية في جسمه إن هو ما يلجاش لأي دكتور ما يكونش معروف أو واثق فيه. طبعا الدكتور إبراهيم كامل إن شاء الله ربنا يوفقه يعمل لي عملية شد ترهلات واستئصال الدهون وشفط الدهون، وربنا يسهل يعني وربنا يوفقه يا رب إن شاء الله. تو خارج من عملية من ساعة ونص، حذفنا الدهون ولله الحمد، ما توجعش بس كمية كبيرة وارتحنا منها يا لك الحمد. احنا لسه بصحة وسلامة دلوقتي مرتاحين منها قوي والحمد لله على كل حال. بصراحة أثبت إن هو أحسن دكتور في مصر، وأنا أنصح كل الكويتيات والسعوديات والإماراتيات يجون يسوون التجميل، لأن بصراحة إيده ملفوفة بحرير وماكو مثله يعني في مصر ولا في الكويت كلش، وذمة وضمير وأخلاق وكل شيء، فياريت